والله شرف كبير ليا باش نفتتح مهرجان المدينه، مهرجان المدينه العريق. البرنامج اليوم سميناه احنا عجبي على خاطر ثم وصله جديده من تلحين الفنان الكبير سي لطفي بوشناق في مقام الحجاز كار، كتبها زاد سي الشاعر ادم فتحي، فسميناه العرض عجبي. فيه العديد من الفقرات، باش يكون ثم الطربي، باش يكون ثم التونسي، باش يكون ثم تحيه للفنانه الكبيره نعمه الفيروز، اغاني ليلى حجايج الخاصه، يعني باش يكون برنامج متنوع ان شاء الله. موشح كتبه سي ادم فتحي يبدا بعجبي، عجبي منك ومني عجبه. فعجبني انا البدايه، قلت احنا في عصر العجب، فسميت العرض عجبي، عجبي على روحي زاد اللي شاده صحيح فهل الميدان هذايا الطربي الصعيب، وعجبي على الدنيا هذه، وعجبي خاطر الموشح والوصله لازم عجبي. يا عايزك يا عايزك.